ايه اروح اروح حبايبي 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 حبايبي، اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا الناس الطيبة. كل عام وانتم بخير، تعاودوا بالصحة والهنا والعافية ان شاء الله. اعطي رقم الهاتف. 74 07 74 76 76 5 15 47 47. قال لكم نبيع ونبدل ياك، قال لكم راني نبيع فيها ونبدل فيها موتور بيجو. افتح كاب وروح افتح كاب. ها خيرات صاروا زين نظيف هايل. شحال تبيع فيها؟ شحال تبيع فيها؟ عطاوني في التليفون. ايه عطاوني 35. قال لك في التليفون عطاوني 35 مليون في التليفون. بصح الداخل هنا ناشف الله يبارك، صلاة النبي، موتور دقادق الله يبارك. واللي يحب يجي مرحبا به، ورانا نبيعو ونبدلو هنايا في عين وسارة ولاية جلفات، ورحب بكم ومرحبا بكم. وموتور باطا و suspension واش مريقلين. قال لكم راني نمشي بها خيرات ربي، ما خليت بها تونس، ما خليت بها الموريتانيا، ما خليت بها الصحراء الغربية، ما دورت هاك، روحت بها كل بلاص، ما خليتش بها بلاص. وكنت ندير فيها نتاع يا ربي يحفظكم ان شاء الله. وتاع الطاكسي المخفي راهم قاصبوا داروا 64 كانوا معولين يديروا تاعي انا وما درت معاهم، ما استنيتش ال contrat. ربي يحفظكم ان شاء الله، وتحياتنا للناس الزواوله والسلام عليكم.